زين، ايش قد كان مهرك؟ مهري 25. مليون؟ ايه. اي حلو، 25 مليون. اي، ما اخذتها، اني تنازلت. هي منو بقول لك، كل هاي الارقام fake بالطلاق. fake. اي. بالطلاق. لانه الرجال مستحيل الحكم بالحايل. عنده ويقول ما طلقك وما خلعك اذا ما تتنازلين. اكيد اروح اتنازل طبعا، اشتري روحي. ستي مرتاحة؟ طبعا. زوجتي يمكن زواجة الاول كان لبناني؟ اي، ابو بنتي، تحياتي له. لبناني وزوجتي عراقي. جنتلمان. شنو الفرق؟ تخيل. ما بين تخيل. شنو الفرق ما بين الزوج اللبناني والزوج العراقي؟ انت متزوجة لبناني وزوجتي عراقي، شنو الفرق بين الاثنين؟ اللبناني ايه. يدللها للمرأة. اللبناني؟ اي، ما يدللها بفلوس وهدايا وسيارات وحبل وساعة. لا، شنو يدلل؟ لا، يدللها بالاحتواء. لا، شنو يدلل؟ بالاحتواء. يعاملها بنته الصغيرة. هو ما عنده شيء. منو؟ العراقي كريم. تحبون الكلام انتم، بس يدلل، يجي شخص فقير يخليك بعيونه، يقرا لك الشعر، سمع اغاني حلوة ورود. ايه، بس احنا من نروح للقبر بناخذ ويحتويك. بس الجفن، شو نسوي بيه؟ على الاقل عندنا انسان يعني خاف انت مو علينا مادية، من تدورين تمرضنا، من احتواء. وقعنا. انت مو.